ما تزعفش. نطلعوا عليكم اليوم concept جديد، الأجنية بلا ولا نجيك من عند الفوتوغراف، والبلا اليوم هو سمية. Alors كيما راكم تشوفوا فيا راني متخبيه هنا في ال fourgon انا وريتا la star تاعي الشابة هذه اللي دوك اليوم دير فيهم حاله، تنوضهم من الكرسي باش هي تصور. اللي يجي يتصور اليوم كارطه، passeport، فيزا، زاكات فيه في استوديو الهكار. رانا نستناو فيكم، رانا مخبيين هنا ودايرين لكم l'embuscade كيما يقولوا، انا متخبيين. دوك غير يعيط لي زهر يقول لي جا victime نقلع انا وحبيبتي ريتا هكا. هاي قالت لكم OK. مرحبا بكم كاع لكم تشوفوا فينا في حلقة جديدة من اجنيه بلا ولا نجيك. Bon بلا ما نطول عليكم راه كاين اليوم بزاف les victimes، ما لما تزابوش تبعونا. زهرو قريهم لامان، سقم لهم شعرهم وخرجهم شابين كيما قالوا لك، حتى تجي سميه لا تشيتشي بال caniche. ما خرجنيش بيضة بيضة بزاف. لا لا دوك نخرجوك bien ان شاء الله. شوفي لي هنا كش مبلاطي صباحه. سقم شعري. سقم شوية كاين اللي طالع. الحمد لله في حبيبي باش ما يقولكش ما تهلاش فيا. وجيت لي عينك باك نعاودوها معليش. شوفني هنا بك هنا في ال objectif الاخر يقول بيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم اختي. نعم. برك باش نصور لك caniche. نصور السيد. C'est pas urgent non؟ Urgent. واش راك دير؟ واش راك دير؟ انا نلعب اختي رانا نصور. انت كيفاش دخلتي ما فهمتش. باش نسقسيك واش راك دير. ندير تصويره تاع permis. نعم اختي. C'est bon انا هضرت معاه باش نصورها. شكون؟ مع المعلم ديالك. بصح راني نصور في ال mademoiselle. C'est urgent. Oui oui وشنو permis وشنو؟ بصح راني نصور في كيمنيتك. ها؟ كيمنيتك وشنو؟ علاه Déjà دخلتي على بالك y a une personne داخل، دخلتي زرتي directement. ومن بعد دارك. واش ندير c'est pas urgent. اختي مالكش. شوف c'est grave خليني برك نصورها parce que عندها. مالكش نصور نكمل تصاوري وراه ما نديرش غير هادي مانيش فارغ شغل. بصح pas شنو قلت لي permis؟ Permis. Permis ما كاين والو ماشي فيزا. ما كاين والو، انا طبح لي permis لازم déclaration perte دوكا. اي ماشي مشكل نكمل باك مع السيد ونصور اختي. لا لا انا عيطت لهم في les sources تقدر تنوض هاد السيد يقعد يستنى دقيقة. ما فهمتكش مادموزيل كيفاش. قلت لك تقدر توقفوا يستنى دقيقة parce que urgent عندي rendez-vous دوكا على 3. مع من هضرتي؟ تقدر توقف تسنى. ما نقدرش نوقف. علاش ما تقدرش توقف؟ شحال السيد راه قبلك مدام. كانيش نوض انايا. ها؟ تصوري كانيش نوض انا، انت مريضه ولا واش؟ علاه مريضه ولا واش؟ انسان براي تاع النوض. وشنو؟ انسان براي تاع النوض. الانسان براي. جيتي دخلتي directement نوضي نتصور واش؟ من بعد. كيفاش هذا من بعد؟ اختي بصح انا قبلك واش بك؟ معليش نخلص لك ونوضي. خلصي ليه؟ خلصي ليه؟ اختي ما تقلقيش معليش اختي دقيقة نصورها لك. قلت لها خلص لك وتتنوض. صح خلص لك تريب خليني نصور من بعد. نخلص لك نزيد نعطيك دار ونخلص لك طاكسي حتى لداركم نوضي. اختي ماناش فلونشار انا ما فهمتش. معليش. كيفاش ديال نوضك حابة نغلق عليك الحانوت ولا شنو؟ كيفاش تغلقوا؟ معليش معليش. واش من façon تغلقوا؟ معليش تخرجي. واش من façon تغلق الحانوت؟ اختي راني نصور في السيد من فضلك. معليش نهضر معاه. معليش خليتها. ما فهمتش شكون اللي انت. Mais هو ينوض ماشي نهضر معاك انت. انت صوار هكذا هذا ينوض نوض خليني نصورها. كيفاش ما فهمتش؟ وكيفاش تغلق الحانوت؟ وكيفاش تغلق الحانوت؟ نفس ال unité غلقت. ما لا غير تخرجي من دار قبل ما نروح حاجة اخرى. عباك خلاتني اللي حبت هي هذه لمن تعيط. سميه راهو بدا يخشن اللعب، السيد صح بدا يتقلق. عجبك؟ حبيتي تضربيني؟ قولي والله. واش ما عندكش ديتي لي شعرك؟ اختي روحي خليني نتصور كي نكمل روحي. لا لا ما نضربكش انا مربيه عليك. لا لا حبيتي تضربي برا. لا حبيتي نضربو برا نضربو. انت كيفاش ديري في شعري؟ شعري معليش خلينا نصوريها وتضربو برا. وين نضربو ال véhicule ديالك ولا ال véhicule ديالي؟ صح اختي خليني نصور. صح خليني نصورها وتضربو برا على روحها. خويا خرجها حبابك. راني نهضر معاها هذه مريضه. ولا نتوما اللي يجي يدخل يصدم الاستوديو تاعكم هذه حاجة واحدة اخرى. نصورها. واش عرفتي؟ Jamais ضربوه. قولوا لا حبيت تضربني. والله غير نضرب. هاي نخرجوا برا نضربوا برك عند مدام. ما فهمتش انت داخله تهضري هكا مع ما فهمتش. غير بديت روحي كيما قال لك. هو قال لي jamais واحد ضربك، هذا يضربني. خلاص ما تزيديش في الهضرة دوكا. معليش وقف برك دقيقة نصورها. مدام الله يخليك. مدام معليش تخرجي تخلصي لي تصويره كي تشوفي فيا طلاب ولا وشنو؟ خلاص هضر. ولا نضربك دوكا خلاص. صاحبي. اباك راح نضربك بالكرسي هذا على بالك. اقسم بالله نضربك به في وجهي والله. ندير لك une croix هنا، شوفي عليها طول حياتك. وين؟ هنا تما في هذاك السطاد اللي عندك. السطاد اللي عندك. دقيقة عاودي ريحي شي دقيقة. زواقه. اختي خلينا نخدمو، ضيعتينا الوقت بزاف. نعم وشنو؟ غلق فمك، غلق فمك. صاحبي تقلقش، caméra cachée صاحبي. صح درجة ليه انا نخلصها parce que انا ما يضربونيش. تزيدش عندي هذا نخلص له التصويره خاطر نضربك بالكاركش. صاحبي صح. يا قلت لك روحي غير روحي، خشان اللعب تاع الصح، وحتى ريتا مسكينه دات الضرب في جرتك. اختي ما تزعفيش وما ديريش على المهابل، parce que هاد المهابل داروا لك caméra cachée. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. وعاد زيدوا تقلاو في الطريق راه رامي لعبنا بزاف على ال moral حتى وين وصل راح يضربني، mais الحاجة مليحة que هاد السيد اللي كنتو فيه بابا un grand réalisateur، حنا ما غاديش نقولوا اسمه بصح بابا سير شوف ماما تكون عندك انا يعلمك كي يشوفك غادي يعرف ويدبر راسو. تحياتنا. صحة رمضانكم وصحة عيدكم، تصوموا بصحة والهنا ان شاء الله. Merci beaucoup. حكمتوني صح، حكمتوني. جيني بلا ولا نجيك؟ جيني بلا ولا نجيك؟ جيني بلا ولا لا جيتيني. اللي قداروها بيك.